السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي طلبة وطلبات الصف السادس، النهاردة هنحل مع بعض كتاب الأضواء، دراسات، صفحة 114 و115 و116. ويا ريت قبل ما نبدأ في الفيديو ما تنسوش تدعمونا باللايك والاشتراك في القناة حتى يصلكم كل جديد من مراجعات وحل واجبات. بسم الله الرحمن الرحيم. بنك الأسئلة، الوحدة الثانية. السؤال الأول: اكمل العبارات الآتية بما يناسبها من كلمات. واحد: تم بناء المسجد الأموي في عهد الخليفة، هنقوله الوليد ابن عبد الملك. اتنين: يرجع تأسيس الدولة الأموية إلى معاوية ابن أبي سفيان. تلاتة: أصبحت اللغة العربية اللغة الرسمية في الإدارة في عهد عبد الملك ابن مروان. أربعة: اختار عمر بن عبد العزيز القضاة والولاة يتصفون بالعلم والإيمان. ظهرت الدعوة لإنشاء الدولة العباسية على يد أبو مسلمة الخراساني. ستة: طور وزود أبو العباس ابن عبد الله الطريق بين مكة والكوفة بالمنارات لهداية المسافرين. سبعة: اهتم هارون الرشيد بإنشاء القصور الفخمة والمساجد الكبيرة. تمانية: اتجه عمرو بن العاص بالجيش لفتح مصر من فلسطين إلى العريش على ساحل البحر المتوسط. تسعة: اهتم محمد بن طغ الأخشيد بإعادة الأمن والنظام إلى الدولة. 10: استولت الحروب الصليبية على العديد من المدن في بلاد الشام مثل الرها وأنطوكيا. 11: استطاع المغول القضاء على الحكم الإسلامي كما في بلاد فارس والعراق. كده سؤال، هننتقل للسؤال التاني اللي هو بيقول لك اختر الإجابة الصحيحة مما بين الأقواس. واحد: تم إنشاء مدينة القروان في عهد معاوية ابن أبي سفيان في تونس. اتنين: شيد عبد الملك ابن مروان مسجد قبة الصخرة في فلسطين. تلاتة: اهتم ببناء القناة لاستضافة المسافرين الخليفة عمر بن عبد العزيز. أربعة: بلغ العصر العباسي الأول ذروة المجد في عهد الخليفة هارون الرشيد. خمسة: زود المعتصم بالله جيشه بالجنود الأتراك. ستة: سقطت الدولة العباسية على يد المغول. سبعة: عقد عمرو بن العاص صلح الإسكندرية مع الروم. تمانية: أول الدول المستقلة عن الخلافة العباسية في مصر الدولة الطولونية. تسعة: حاول الصليبيون استرداد بيت المقدس بقيادة بعض ملوك أوروبا مثل ريتشارد قلب الأسد ملك إنجلترا. 10: عين قطز نائب عن السلطان نور الدين علي نظرا لصغر سنه. 11: قام قطز بتجهيز الجيش والتحق به عدد كبير من المصريين. كده يا شباب نكون حللنا صفحة 114، وهنتنقل مع بعض ل 115. وقبل ما ننتقل يا ريت تدعمونا باللايك والاشتراك في القناة حتى يصلكم كل جديد. بسم الله الرحمن الرحيم. السؤال السادس: اكتب كلمة صواب أمام العبارة الصحيحة وكلمة خطأ أمام العبارة غير الصحيحة. واحد: اهتم معاوية ابن أبو سفيان بتحقيق الاستقرار للدولة الإسلامية. صح. اتنين: اقتصرت التفتحات الإسلامية في عهد عبد الملك ابن مروان على آسيا الصغرى فقط. خطأ. تلاتة: حكم الأمويون العالم الإسلامي قرابة قرنين من الزمان. خطأ. أربعة: تم تقسيم الدولة الأموية إلى عصرين. خطأ. أسس أحمد بن طولون مدينة العسكر. خطأ. ستة: ساعد بعض المدن الإيطالية إلى تحقيق مكاسب تجارية من الحروب الصليبية. صح. اكتب ما تشير إليه العبارات الآتية. واحد: ديوان أنشأ في عهد الدولة الأموية لنقل الرسائل. ديوان البريد. هنبقى الإجابة ديوان البريد يا شباب. أداة استخدمها علماء الفلك لرصد النجوم وتحديد الاتجاهات. الأسطرب. الأسطر الأسطرلاب يا شباب، الأسطرلاب. أول والي على مصر بعد الفتح الإسلامي لها عمرو بن العاص. أربعة: صلح عقد بين صلاح الدين ورسل قلب الأسد، صلح الرملة. الغلمان الذين كانوا يشترون ويدربون على فنون الحرب والقتال لاستخدامهم كفرق عسكرية في الجيش، وقد ظهرت براعتهم في التصدي للصليبيين المماليك. ستة: قوابل رعوية بدوية كانت تعيش في وسط آسيا توحدت على يد جنكيز خان، كان يجدون فنون الحرب والقتال المغول. يبقى كده سؤال يا شباب، هنتنقل للسؤال الخامس اللي هو صوب ما تحته خط، يعني بتشيل اللي تحته خط وتحط الإجابة الصحيحة.
واحد، شهدت مدينة الفسطاط في تونس في عهد معاوية ابن أبي سفيان. هم حاطين هنا الفسطاط، نشيلوها ونحط القروان. اتنين، في عهد يلا يا شباب. اتنين، في عهد ابن الملك ابن مروان أصبحت اللغة الفارسية اللغة الرسمية في الإدارة. لا، هنشيل الفارسية ونحط اللغة العربية، هي العربية. تلاتة، استمرت الدولة العباسية أكثر من 7 قرون. شيلوا 7، نحط 5 قرون فقط. أربعة، كانت القاهرة بعد الفتح الإسلامي لمصر من أكبر الأسواق التجارية في العالم. نشيل القاهرة ونحط الإسكندرية. السؤال السادس، لمن تنتسب هذه الأعمال؟ إحنا بنسيبها لمين؟ مين اللي عملها يا شباب؟ واحد، شهدت في عهده مدينة القروان. هنقوله معاوية ابن أبي سفيان. اتنين، قام بتعريب الدواوين. عبد الملك ابن مروان. تلاتة، أمر بتوسيع الحرم النبوي والحرم المكي. الوليد ابن عبد الملك. أربعة، إنشاء مدينة سمراء المعتصم بالله. خمسة، بنى مدينة الفسطاط عمرو بن العاص. ستة، بنى مدينة القاهرة والجامع الأزهر الشريف جوهر الصقلي. سبعة، انتصر على الصليبيين في معركة حطين صلاح الدين. تمانية، دعا المسلمين للخروج لمحاربة المغول وحماية العالم الإسلامي القطز. كده يا شباب نكون حلينا صفحة 115. ويا ريت قبل ما ننسى نشترك في القناة ونفعل زر الاشتراك من تحت الفيديو، ودعمكم باللايك الحلو والشير. 9، احنا كده اتنقلنا يا شباب لصفحة 116. السؤال بنكمله. 9، استطاع تدريب قطز على فنون القتال بعد مقتل والديه جلال الدين الخوارزمي. 10، قام بتوحيد قبائل المغول جنكيز خان. السؤال السابع، بما تفسر ازدهار الدولة الإسلامية خلال حكم الدولة الأموية؟ بما تفسر يا شباب ازدهار الدولة الإسلامية خلال حكم الدولة الأموية؟ هنقوله بسبب تنظيم الأمويين شؤون الدولة الداخلية والخارجية واهتمامهم بالعلوم والفنون والعمارة. تاني يا شباب، بسبب تنظيم الأمويين شؤون الدولة الداخلية والخارجية والاهتمام بالعلوم والفنون والعمارة. 2، أسس معاوية ابن أبي سفيان ديوان الخاتم لحفظ مراسلات الخليفة. 3، سقوط الدولة الأموية. ليه؟ صراعات الأسرة الأموية على الحكم وظهور الدعوة العباسية. يبقى صراعات الأسرة الأموية على الحكم وظهور الدولة العباسية. 4، أطلق على العصر العباسي الأول العصر الذهبي. ليه يا شباب؟ بسبب الصراع بين القبائل العربية لتولي المناصب في الدولة. يبقى بسبب الصراع بين القبائل العربية لتولي المناصب في الدولة. 5، يعد أبو جعفر المنصور المؤسس الحقيقي للدولة العباسية لأنه وضع دعائم الدولة العباسية. 6، سقوط الدولة العباسية بسبب الصراع على الحكم وضعف الدولة سياسيا واقتصاديا، انغماس الملوك في الترفه. 7، أشار عمرو بن العاص على الخليفة بفتح مصر لتخليص شعبها من حكم الروم ولتأمين حدود الدولة الإسلامية. 8، بنى عمرو بن العاص مدينة الفسطاط لتكون عاصمة للبلاد. 9، إنشاء مقاييس على النيل في ظل الحكم الإسلامي لتحديد قيمة الضرائب يا شباب. 10، انتصار الصليبيين أثناء الحرب الصليبية على الدولة الإسلامية بسبب ضعف الدولة العباسية. رغبة المغول 11، رغبة المغول في السيطرة على مصر بعد سقوط بلاد الشام بموقعها الاستراتيجي المتميز ولأنها القوة الوحيدة المتبقية في العالم الإسلامي. يبقى لموقعها الاستراتيجي المتميز ولأنها القوة الوحيدة المتبقية في العالم الإسلامي. 12، تحالف قطز مع الملك الناصر ملك الشام ليكون الجيش أقوى في مواجهة أعدائه. السؤال الثامن، ما النتائج المترتبة على 1، سقوط الدولة الأموية، ظهور الدولة العباسية. يبقى ظهور الدولة العباسية. 2، إنشاء هارون الرشيد سوق الورقيين في بغداد. انتشار الكتب العلمية وترجمتها وبيعها. يبقى اللي ترتب على ذلك انتشار الكتب العلمية وترجمتها وبيعها. 3، قيام عدة ثورات أثناء حكم المعتصم بالله. ليه؟ إيه اللي ترتب على ذلك؟ اهتم بالجيش وزوده بالجنود الأتراك. 4،
الحروب الصليبية على الدولة الإسلامية، سيطرتها على بعض مدن الشام زي أنطاكيا وطرابلس. انتصار صلاح الدين الأيوبي. معلش يا شباب، سؤال 5 بيقول لك معركة حطين، إيه نتائج انتصار صلاح الدين الأيوبي وتدمير الجيش الصليبي؟ يبقى انتصار صلاح الدين في معركة حطين، إن النتائج اللي ترتبط على ذلك في معركة حطين وتدمير الجيش الصليبي. 6 معركة عين جالوت، هزيمة المغول وقتل معظم جنودهم، وقتل قائد المغول كتبغى. يعني دلوقتي ايه اللي ترتب على معركة عين جالوت؟ هزيمة المغول وقتل معظم جنودهم، وقتل قائد المغول كتبغى. السؤال 9 برهن على صحة العبارات الآتية. 1 اعتبر المؤرخين الخليفة عبد الملك ابن مروان المؤسس الثاني للدولة الأموية سادة الفوضى والضعف والانقسامات في العالم الإسلامي، وقام بتوحيد الدولة الإسلامية. يعني يا شباب، سادة الفوضى والضعف والانقسامات في العالم الإسلامي. النتائج برهن على صحة الإيه العبارات الآتية. 2 ازدهر العلوم في عصر مروان ابن هارون. معلش. 2 ازدهار العلوم في عصر المأمون ابن هارون، أنشأ أول مرصد فلكي في بغداد، شهد عصره واختراع العديد من الأدوات مثل الأسطر الأسطرلاب. كده يا شباب نكون حلينا صفحة 116. يا ريت ما تنسوش تعملوا لايك والاشتراك في القناة حتى يصلكم كل جديد. مع السلامة.